العظيم. لا جد عظيم، وغيرت الطريقة غير. شو يقول؟ شو يقول؟ اي. مطرت واشتهيت اتبلل وياك، بس اتذكرت خايني انت. حضني قلبك كاني كنت اداوي، وانت قلبي جازيته بكسرته. لا اريد الغطة ولا اريد انا ادفاك، وانعل ابو الساعة اللي بيها شفته. ترى ما راح اموت اني من الفراق. خلني تفارق واسأل علي. واسأل علي. اسأل علي. يمكن شنو؟ يمكن بالبداية شوية اشتاق. إيه. لكن اوف يا زلمة.